اسمع اسمع، شارع محمد السادس، قيصر، زنقه الشمال، كتجي كتوصل لقيصريه العطار. غادي ندخلوا من هاد الزنقة باش نمشيو عند سي عبد المالك ونوريكم les articles اللي ممكن تجيب به نهارك بابسط الاثمنه. اذا المتابعين هميزات شو، بناء على طلبكم عاوتاني هاد الخير اللي كاينين مواليه، وانا عارف باللي هاد الشيء مطلوب بدقة عند متابعين هميزات شو. هاد الشيء اللي جابنا اليوم، جينا لهذا الخير هذا، ولكن راه كاينه مفاجاة جديدة باش ما تلومونيش الاخوان. راه ما غاديش نقول الثمن، ولكن غنعطيكم هاد les articles هادي اللي غتنفعوا بها وغتاكلوا فيها خبيز ان شاء الله. اذا مرحبا بكم في هاد المحلات اللي كنمشي ليهم. كيف ما قلنا، ميزات الشو كتلعب الدور ديالك عن بعد باش انك تعرف les articles اللي باغي تاهلك للعمل. هانتوما شوفوا، راه كاينين السميطات العدد اللي بغيتو، كاين السيكان الماركة، يعني راه ماركة واعرة. هانتوما شوفوا غير باش تعرفوا، السمطه راه كاين فيها العدد والاحجام اللي بغيتو، وهاد يعني حتى السمطه راه فيها الاختلاف، واختلاف في التصميم، اختلاف في الخدمة. ما غنعاودش لكم على الناس اللي غتجيو عندهم، نتوما كتعرفوا هميزات الشو بدقة وكتعرفوا انك تقلب على الناس المعقوله. يعني راه ما غاديش نوريكم السيكان، راه كاينين سيكان واعرين la marque، شي حاجة ما نعاودش لكم. ها نتوما، وبالنسبة للملابس الداخلية حتى هي فيها هاد الحويجات ديال البرد، يعني بالنسبة للسراوال هادشي راه مطلوب في هاد الوقيته. كذلك هاد السمطه اللي مطلوبه عند الاخوان اللي كيبيعوا ويشريوا في الاسواق الاسبوعية، في المحلات، في الفراشات. ها انتم شوفوا شنو جبنا لكم اليوم في هميزات الشو. شوفوا الخير تبارك الله، السمطات ديال البنات حتى هما كاينين، السكوتش هادشي راه كاين في الجملة. هانتوما الاخوان راه غنوضع لكم localisation، الرقم ديال السيد، العدد اللي بغيتي كاين، الشكيلات، اللوينات تبارك الله اللهم بارك. هانتوما الاخوان بالنسبة للسماطي راه اللي شتيها راه تسكرينيها وتلوحها المولا، هو اللي غيقول لك الثمن، غير حيت الثمن ما كيكونش واقف ديال الجملة. تقدر تكون مثلا دايرة واحد الثمن، غدا تولي دايرة ثمن، غدا تولي ناقصه ولا زايدة، غنتسماو كذبنا عليك. فقد اننا نبارطاجيو لك هاد les articles. عجباتك هاد السمطه غتسكانيها للسيد، تلوحها ليه، غيقول لك الثمن ديالها، العدد اللي بغيتي شحال تاخذ، وما غيحكموش عليك حتى بالعدد يمكن. ها انتوما يعني راه السكوتش حتى هي كاينه، راه مطلوبه، الماكينة ديال الحسانه، العويدات ديال الودنين حتى هما راه كيتباعوا. وبالنسبة لليزيات وداك الشيء راه كاين، les câbles ديال الشارجورات، يعني العطور حتى هما في الانواع ديالهم والشكيلات، المساج، اي حاجة غتبغيوها ان شاء الله. اصحاب ال réclame، اصحاب هاد السليحه هادي، نتمنىكم تستافدوا من هاد الفيديو هذا في هميزات الشو. هانتوما الاخوان السميطات راه ما غاديش نعاود لكم على التصميم ديالهم والتشكيلات. شوفوا هادشي راه واعر تبارك الله، السمطه كتبان لك مليحة، حتى هاد السميطات حتى هما مخدومين تبارك الله زوينين. هانتوما الاخوان شوفوا هاد les articles حتى هما، هادو الباندات شوما الاخوان، هما هادو ديال الباندات ديال l'entraînement هادو الاخوان، غير باش تكونوا عارفين. راه كاين الاخوان اللي تيعرفوا هادشي، كدير الليغا راه هادي الباندا اللي كتبغيو. اذا راه كاينه عند موالي السماطي، وكاينه هنا بالضبط، كاينه هاد الباندا حتى هي وقيله ديال الكرش. هانتوما كتشوفوا، يعني كنحاول نوريكم هاد les articles باش الناس متابعين هميزات الشو الا بغاو شي حاجة كيعرفوها كاينه موجودة. هانتوما شوفوا السميطات تبارك الله، هاد الخير اللي كنبارطاجي معكم اليوم يعني راه غير مسبق في هميزات الشو. هانتوما كتشوفوا هاد les articles حتى هما، بزيطمات الشكيلات ديالهم واعرين، الباندات اللوينات والشكيلات، السيكان حتى هما في اللوينات والشكيلات، السيكان البزار، السماطي، شو الخير تبارك الله اللهم بارك. راه ما غاديش نقدر نحصي لكم كيف ما قلت، ولكن فقط انني نبارطاجي مع العائلة ديالي اللي كنقول عائلة هميزات الشو، راه ولينا عائلة وحده، مادام اننا كنبحثوا لكم بدقة على السلعة اللي كطلبوا منا بشكل يومي. انت اخويا العزيز، انت شوف المليح تبارك الله اللهم بارك، سقي لي عويناتك. انا كنتمنى بعض الاخوان يخرجوا بنتيجة من هميزات الشو. شحال من واحد اللي عنده الفكرة خرج بنتيجه، دار بيع وشريه، الله يسهل عليكم يا ربي. حنا الهدف ديالنا انكم تستافدوا وتعرفوا الجملة فين كاينه وتعرفوا الناس المعقولة مع من تتعاملوا. هذا هو الدور ديال هميزات الشو. هانتوما كتشوفوا الاخوان، اللهم بارك. راه ما قدرتش نقول لكم على هذا الخير هذا. الله يسخر لهاد الناس والله يوفقهم يا ربي. بالنسبة لل sac راه كاين، وكاين الماركة اللي ما غاديش نقدروا نصوروها لكم الاخوان. هانتوما فقط غنوريكم باش تعرفوا ان راه كاين العدد والجمله. الماركة راه ما كنصوروهاش، نتوما كتعرفوا شنو اللي كاين. يعني راه العدد اللي بغيتي كاين. مرحبا بك اخويا، مرحبا بك اختي، مرحبا بك الوالدة اللي كتعملي في هذا المجال، الله ييسر لك. الباندا ديال الركبة كاينه، انت شوف باندا ديال الركبة الاخوان. السميطات باش ما نصوروش les marques، هادو تا هما باندات ديال الكرش هادو، يعني راه فيهم احجام اللي بغيتي. غادي نمشي لكم لواحد الحاجة زوينة بزاف. انت خويا مقيسات ديال الظفار، حتى هما les produits راكم كتعرفوه بدقه، ها هو كله كاين. اللي بغى شي حاجة غيسكانيها ويلوحها للسيد. كاينين مثلا هاد اللعيبات حتى هما، الزيطمات ديال الميكا، الماكينات ديال الحسانه، هادو الشوم ديال البلاستيك حتى هما كاينين. هاد اللعيبة وقيلا مكوسه هادو، ما عرفتش. المهم الاخوان اللي كيعرف شي حاجه، انا ما كنعرفش كلشي. حتى الصفارات كاينين، هانتوما الصفارات حتى هما كاينين. هاد اللعيبات هادو، المهم الحجر ديال المكانه، يعني راه الاحجام ديالهم هانتوما كتشوفوا. الشيتات ديال السنان، علاقات، شوف تبارك الله. يعني راه اي حاجة غادي تبغيها غادي تلقاها في هذا المحل ان شاء الله. انت شوف تبارك الله الخيرات. انت خويا العزيز، كيف ما قلنا، السيكان، السميطات، الاحجام. بالنسبة للسكوتش مقوسة كيف ما كتشوف انت، مقوسة واعرين. الماس ديال الحلاقة هما مقوسة بالفعل، حتى هما ديال الحلاقه، مقوسة ديال الناس اللي تيعملوا في الخياطة. يعني بالنسبة للعطور ما نهضروش عليهم. غادي نديكم لاحسن حاجة اللي كتبحثوا عليها بدقه. شوف اخويا البزيطمات، اللهم بارك. غتشوف اخويا بزيطمات بزيطمات. المهم هذا راه الجملة هنا، ما قدرناش يعني نجبروا الناس باش يحدوا لنا الثمن. يعني اللي كيتحفظ على الاثمنه راه كيبقى حر الاخوان، غير باش يكون في العلم بعض الاخوان. هانتوما شوف هاد البزيطمات حتى هما، بزيطمات ديال العيالات، اللهم بارك. غتجي هنا غتمشي ناضي، ما غتبقاش تقلب على شي حاجة اخويا. هانت هاد العيبات حتى هما، السويرتات. يعني انا اكيد ملي غتجي لهاد المحل هذا غادي تمشي ب les articles كاملة اللي كتبحث عليها. غادي نوريكم باندات عاوتاني. شوف كاينين شي خيوطه ما غاديش نوريهم لكم على حساب الماركه، راه كتعرفوا الاخوان كاع اللي معنا في هميزات الشو، اللي كيشوفونا ما بغيناش نصوروا شي حاجة كيعرفوها بدقه، كيعرفوا علاش كنتكلموا. يعني الليغات واعرين هادو، هاد الليغات. شوف يا خويا هاد الميكا، الله يحفظك. شوف اخويا هاد الليغا هادي، اللهم بارك. شوف تبارك الله، صراحة سليعة زوينة تبارك الله، عجباتني. قررت انني نبارطاجيها مع متابعين هميزات الشو باش انهم يعرفوا هذا الخير هذا تبارك الله، اللهم بارك. شوف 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 كاع داكشي اللي غتحتاجوه في الفراشة ديالك ولا في المحل ولا فاش ما بغيتي كاين هنا، كاين هنا ان شاء الله. وانا اكيد باللي غتلقى السلعة ديالك. شوف اللهم بارك الخيرات. اذا المتابعين هميزات الشو، كنا من قلب مدينة الدار البيضاء، أو بطبيعة الحال من قلب الهمزة والهوتة كما العادة. أشنو اللي كاين؟ نضاضر ديال القرب، يعني نضاضر ديال الشو اللي كنتي ما كتشوفش، نضاضر ديال القرب حتى هما كاينين. هاد tendance حتى هي كاينه. يعني راه كاين شي لعيبات اللي الصراحة اللي جاو مفاجاة في هذا الفيديو. حتى ال tondeuse الكبيرة راه هي كاينه، غير باش نذكر بعض الاخوان. بالنسبة للبسطام شوفوا العدد راه فيه اللي بغيتي، يعني شحال ديال الحوايج اللي صراحة كيتستحقوا ال partage. انتم الاخوان السليعه واعرة تبارك الله، مزيط يعني السميطات التشكيلات والعدد ديالهم حتى الاحجام ديالهم مختلفة. بالنسبة لهذا الشيء ديال les massages، هاد كله كاين الخير تبارك الله. انتم الاخوان غير باش ما نحاولوش نشدوا les marques. اذا متابعين هميزات الشوق، اللي بغى يعرف المزيد من التفاصيل في هذا الفيديو هذا ما عليه الا يتصل بالسيد مول المحل اللي غنوضعوا الرقم ديالو. الله يسخر للجميع، الله يسهل عليك اخويا، الله ييسر لك اختي. نتمنى انكم تستافدوا تخرجوا بنتيجة من الفيديوهات ديال هميزات الشوق. شكرا، تحية للجميع.